في هذا الفيديو سنقدم الحصة الأولى في درس الدوال اللوغاريتمية. إذن في البداية لا نرجع لدرس الدوال الأصلية. متى نقول أن الدالة إف تقبل دوال أصلية على مجال إي، لتكون إف دالة عددية معرفة على مجال إي نقول أن إف تقبل دوال أصلية على المجال إي إذا كانت متصلة إي. إذن الشرط الذي يجب أن يتوفر في الدالة إف لكي نقول أنها تقبل دوال أصلية هو الاتصال. إذن أن تكون الدالة إف متصلة. إذن أنا نرجع للدرس ديالنا. ماذا لدينا في البداية كتقديم؟ نعلم أن الدالة واحد على إكس متصلة على المجال صفر زائد ما لا نهاية. لماذا؟ لأنها دالة جذرية، وكل دالة جذرية متصلة على كل جزء من حيز تعريفها، وحيز تعريف هذه الدالة هو إيريتوال. إذن هذا المجال ضمن إيريتوال، إذن فهي متصلة هنا. إذا رجعنا للخاصية اللي ذكرناها في البداية، إذن ومنه فهي تقبل دوال أصلية على المجال صفر زائد ما لا نهاية. لماذا؟ لأنها متصلة عليه. إذن كتعريف الدالة الأصلية للدالة واحد على إكس على المجال صفر زائد ما لا نهاية والتي تنعدم في واحد تسمى دالة اللوغاريتم النيبيري، ونرمز لها ب لين إكس اللوغاريتم النيبيريان لإكس. إذن كنتائج هنا قلنا فقط كإضافة، قلنا هذه الدالة هذه تقبل دوال أصلية. هناك مجموعة من الدوال الأصلية، ولكن دالة اللوغاريتم النيبيري هي دالة أصلية وحيدة، هي التي تحقق لنا الشرط البدئي، وهو أن تنعدم في واحد. إذن كنتيجة أولى لين واحد أي صورة واحد بالدالة اللوغاريتم النيبيري تساوي صفر. النتيجة الثانية ما هو حيز تعريف الدالة لين. حيز تعريف هذه الدالة هذه هو صفر زائد ما لا نهاية حسب التعريف. لماذا؟ لأنها دالة أصلية للدالة واحد على إكس على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذن النتيجة الثالثة قابلية اشتقاق. نرجع للدرس عاوتاني كتذكير في درس الدوال الأصلية. إذا كانت إف كبيرة دالة أصلية للدالة إف على مجال إي، هذا يعني أن إف كبيرة قابلة للاشتقاق على إي، والمشتقة الأولى لإف كبيرة هي إف إكس. إذن المشتقة الأولى لإف كبيرة هي إف صغيرة. إذن هنا هذه الدالة هذه هي دالة أصلية لواحد على إكس. إذن الدالة قابلة، هذه هي إف كبيرة للاشتقاق على المجال إي اللي هو في هذه الحالة هو صفر زائد ما لا نهاية. ولكل إكس من صفر زائد ما لا نهاية المشتقة الأولى للين دو إكس هي واحد على إكس. إذن في هذه الحالة لأن هنايا إف صغيرة هي واحد على إكس وإف كبيرة هي هذه، إذن المشتقة الأولى تساوي واحد على إكس. النتيجة 4 نعلم أن
كل دالة قابلة للاشتقاق على مجال إي فهي متصلة على هذا المجال. بمعنى الاشتقاق يستلزم الاتصال، والعكس غير صحيح، هذا كتذكير. إذن هنا حسب النتيجة الثالثة لدينا الدالة لوغاريتمية قابلة للاشتقاق على المجال إي، ومن إذن فهي متصلة على صفر زائد ما لا نهاية. إذن حيث تعريف الدالة هو صفر زائد ما لا نهاية، الدالة اللوغاريتم قابلة للاشتقاق على صفر زائد ما لا نهاية، ثم المشتقة الأولى هي 1 على إكس، الدالة كذلك اللوغاريتم بيراميد إكس متصلة على صفر زائد ما لا نهاية. الناتجة 5 وهي رتابة الدالة هذه. إذن حددنا المشتقة الأولى، إذن يمكننا دراسة رتابة هذه الدالة هذه. بما أننا كنعرفوا المشتقة الأولى، إذن يمكننا دراسة رتابتها. لدينا لكل إكس من صفر زائد ما لا نهاية، بمعنى هنا إكس موجب قطعا، إذن 1 على إكس كذلك موجب قطعا. هذا يعني أن هذه هي المشتقة الأولى للدالة لوغاريتم نيبيريان إلين بريم دو إكس أكبر قطعا من الصفر. إذن إذا كانت المشتقة الأولى لدالة ما موجبة قطعا على مجال ما فهذا يعني أنها تزايدية على هذا المجال، وبالتالي الدالة تزايدية قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذن الرتابة هي أن دالة اللوغاريتم نيبيريان تزايدية على المجال صفر زائد ما لا نهاية، لأن مشتقتها الأولى موجبة قطعا على هذا المجال. سنمر إذن إلى النتيجة 6. ليكن إكس وإي من صفر زائد ما لا نهاية، أي من حيث تعريف دالة لوغاريتم. إذا كان إكس أصغر من إي تكافئ ماذا؟ لدينا الدالة حسب النتيجة 5 تزايدية قطعا. إذن إذا كان إكس أصغر من إي قطعا من إي فإن صورة إكس بالدالة اللوغاريتم أصغر من صورة إي بدالة اللوغاريتم. لماذا؟ لأن الدالة تزايدية قطعا حسب النتيجة السابقة وهي نتيجة 5. ثم الدالة رتيبة قطعا بمعنى أنها تقابل. إذن إذا كان إكس يساوي إي فهذا يعني أن لهما نفس الصورة، أي بما أنها راتبة قطعا فلا يمكننا إيجاد عنصرين لهما نفس الصورة ومختلفين. إذن لماذا؟ لأنها راتبة قطعا، أي أنها متصلة وراتبة قطعا بمعنى أنها تقابل. إذن هذه هي النتيجة 6. سنمر إذن إلى النتيجة 7. النتيجة 7 سنستغل هذا المعطى هذا، بمعنى إذا كان لين دو إكس يساوي هذا المعطى يساوي 0 تكافئ ماذا؟ بحيث هنا إكس ليكن إكس أكبر قطعا من 0 بمعنى ينتمي إلى 0، بمعنى 0 هو لين دو 1. إذن غنعوضو باللين دو 1. إذن لين دو إكس تساوي لين دو 1 تكافئ ماذا؟ هنا إذا طبقنا هذه الخاصية هذه
يعني انطلاقا من النتيجة 6 إكس إيكغيك، إذا إكس يساوي 1. إذا يمكننا وضع خلاصة لهذه النتيجة، وهي مهما يكون إكس أكبر قطعا من صفر، إذا كان العند إكس يساوي صفر فهذا يعني أن إكس يساوي 1. للإشارة فقط، هذه النتيجتين الآخرتين تستعملان غالبا في حل معادلات ومتراجحات تحتوي على هذه الدالة هذه. إذا النتيجة، سنمر إلى النتيجة الأخيرة وهي النتيجة 8، إشارة العدد اللي عنده إكس. ما هي المعطيات التي يعني عندنا؟ لدينا إكس اللي عنده إكس دالة تزايدية قطعا على صفر زائد ما لا نهاية، وكذلك إلى عنده 1 تساوي صفر. وهذا يعني أنه إذا كنتيجة أولى لهذه النتيجة، مهما يكون إكس ينتمي إلى صفر 1، بمعنى هنا إكس أصغر من أو تساوي 1 وأكبر قطعا من صفر. أنا نأخذ هذه النتيجة هذه بمعنى ليندو إكس أصغر من ليندو 1. لماذا؟ إكس أصغر من أو تساوي 1 والدالة اللوغاريتم التزايدية، إذا ليندو إكس أصغر من ليندو 1. ليندو 1 هو ماذا؟ هو صفر. نعم. إذا مهما يكون إكس ينتمي إلى صفر 1، ليندو إكس أصغر من أو تساوي صفر، عوضنا ليندو 1 بقيمته التي هي صفر. نعم. ثم مهما يكون إكس ينتمي إلى 1 زائد ما لا نهاية، بمعنى هنا إكس أكبر من أو تساوي 1، عفوا 1. إذا إكس أكبر من أو تساوي 1 والدالة اللوغاريتم التزايدية، بمعنى ليندو إكس أكبر من ليندو 1 تكافي أن مهما يكون إكس ينتمي إلى 1 زائد ما لا نهاية، ليندو إكس أكبر من أو تساوي صفر. كخلاصة لهذه النتيجة هذه الأخيرة، أي النتيجة 7، بمعنى وجدنا أن ليندو إكس أصغر من صفر على المجال صفر 1 وموجب على المجال 1 زائد ما لا نهاية. إذا غنختموا هذا الفيديو بهذا الجدول، هذا جدول الإشارة. إذا إكس صفر ليندو إكس زائد ما لا نهاية 1. إذا هنا تنعدم، هنا ناقص زائد، بمعنى أي عدد محصور بين 1 وأكبر قطعا من صفر فصورته بالدالة اللوغاريتم فهي سالبة، وأي عدد أكبر من أو تساوي 1 فصورته بالدالة اللوغاريتم أكبر من صفر. إذا ترقبوا تمارين تطبيقية في فيديوهات أخرى، وترقبوا كذلك الحصة الثانية لهذا الدرس في فيديوهات أخرى. وشكرا.